صباح سعيد وبداية اسبوع موفقة عليكم جميعا. كنتمنى تكونوا اموركم بخير وعلى خير، كنتمنى تكونوا استمتعتوا بنهاية الاسبوع ديالكم، كنتمنى تكون الشخصيات اللي كتكتسبوها خليتيوها تخرج في مسرح الحياة. شخصية الام، شخصية الزوجه، الشخصية نتاع الطفله، الشخصية نتاع la femme كديوها فيها. كنتمنى ما تكونش الشخصية نتاع الام غالبه عليكم ولا الشخصية الاب. كنهضر حتى مع الرجال اللي متابعيني وكنشكرهم على الوجود ديالهم، غير انا en tant qu'une femme كيغلب عليا اللاوعي، كيخليني ديما نهضر بالانوثه، ماشي انا هو الحاجة الزوينة ديالي والحاجة اللي ما زويناش ديالو. كنحاول ما نتعطلش. ولدي ما بغاش يفيق كلكم. شتي البرمجة كي كدير، شتي البرمجة ساعة ساعة حيدوها لنا un mois تقريبا. كي قلت لكم البرمجة كلها كتطلب منك 21 يوم باش t'installer. Une fois كدير 21 يوم automatiquement عليها كنقول لكم زيروا راسكم عا في الاول، ثبتوا الاقدام ديالكم عا في الاول، لان من بعد اللاوعي كيتقبل هاد العنصر ولا هاد التغيير الجديد اللي نتينا دخلتيه في الحياة ديالك. طرحتيو عليا بزاف الاسئلة وحقيقة الاسئلة كلها عميقة وجميله. غنحاول هاد النهار نجاوب على سؤال واحد. بغيت نبقى 10 minutes وما نحاولش نتعداها باش نبقى في les normes تاع النظام اللي طبقته في الصباح ديالي، وحنا كنتبرمجوا. هذا هو الواقع، التبرميج هو اللي خدام، والحمد لله على التبرميج الا كان dans le bon sens. متابعه السؤال اللي طرحات غادي نحاول نخليه هنا، ولكن غادي نقول لكم الفكرة ديالو. واش انا دا mais غادي نبدا نقوم بالتغيير كنحس بالذنب ولا كنحس بالخجل؟ هذا السؤال راه هو كيجاوب على بزاف الناس. هاد المتابعة ديالي خدات واحد المجال اللي هو التغيير. ندى mais غنبدا نغير في الذات ديالي غادي نحس بواحد الخيانة ولا بواحد الذنب. بزاف الناس كيكونوا في واحد الوضعية اللي ما زويناش، لان شنو فيها التغيير؟ الا بغيتي تغيري للافضل، كي كنقول الانسان اللي كيسمح في الحقوق الربانية اللي ربي عطاها له، الطبيعة البشرية هي التغيير. نتينا ماشي هي الطفلة نتاع 12 عام، automatiquement ما غتكونش المراهقة نتاع 16 عام automatiquement. علاش كنقبلوا التغيير في المراحل الاولى في الحياة ديالنا، ولكن ملي كندخلوا لواحد les rôles en tant que زوجه ولا en tant que maman ما كنبلوكيو التغيير؟ انا نقول لكم علاش. حيت ملي كنسمحوا في بعض الحقوق حنا من بعد كنشوفوا راسنا ما نستاهلوهاش، حيت automatiquement العين اللي كتخلي الناس يشوفوك بها هي العين اللي نتينا كتامن بها في الذات ديالك. ملي كتدخل واحد الشخصية وداك الشخصية كتبدا تضحي، كتبدا تعطي الحب، كتعطي الاهتمام وما كديهاش في راسها، une fois هاد الشخصية هادي كتقول لها غادي ندخلك وهي ترتاحي ما كتقبلش. بنادم سانس بتماره هي هذيك. كاين اللي كيقول لك انا وجهي وجه تماره مثلا، نتينا كتبغي وكتفضلي تبقاي في هاد النسخة هادي، وهذا ماشي الخطا ديالك. انا نقول لك هذا البرمجة اللي نتينا validé تيها واللي نتينا appuyé تي عليها واللي نتينا confirmé تيها par l'inconscient ديالك. علاش كنتمنى تستوعبوا معايا هاد الفكرة هادي. الفكرة اللي كتحكم فينا علاش كتكون مبنية باش كيكون عندها هاد le poids هذا كامل؟ كتكون ديما مبنية على المعتقدات. كنا هضرنا على المعتقدات، راه هي كلها كاينه في la story في هذيك à la une، عاوتاني دخلوا تفرجوا فيها، لان هاد المعتقدات ملي كيتبرمجوا كيولي بحال واحد الدستور داخلي. حنا ما بين 0 ل7 كيكون المخ ديالنا بحال اللي محلول، اي حاجة شفناها، اي حاجة تكررات علينا، اي حاجة الابوين ديالنا ولا المربيين ديالنا ولا الناس اللي تفاعلنا معاهم وحركنا بعض المشاعر ب la présence ديالهم، encaissa او سجلوا بعض المعلومات هنا، وهاد المعلومات كيوليو دستور. كي كنقول حنا الوالدين راه ماشي لابد كل شيء نقولوه لولادنا ونقول لهم ديروا فعلوا تاكو، il suffit باش يشوف كل نهار كدير نفس الشيء لمدة 21 يوم، بحال اللي وقع لنا اليوم في الساعة تبرمجوا pendant 21 يوم باش يبقاو في un certain rythme. راكم نتوما ما ملزومينش تربيو، نتوما ملزومين تعطيو قدوة حسنه. هذه هي الترابي. انا pour moi الانسان اللي باغي ينجح في التربية نتاع الابناء ديالو يربي راسو من جديد tout simplement، لان الوليدات ديالنا هاد اللاوعي راه هو غير كيسجل، راه دماغهم محلول، ما تحتاجوش تحلوه لهم بالغوات، ما تحتاجوش تحلوه لهم بالعصا، ما تحاولوش تحلوه لهم بالكلام الجارح. راهما كيسجلوا هكاك. حد l'âge نتاع 7 سنين الوليد automatiquement inséra ولا تدخل ولا زود راسو بالمعلومات. نرجعوا للسؤال نتاع المتابعة ديالنا، كيفاش حنا نشرحوا هذا الشيء بشكل علمي؟ اللاوعي ديالنا كي قلت لكم مركز على واحد المعتقدات، هاد المعتقدات ils sont très importants عنده. مثلا المتابعة شافت واحد الام ديالها كتضحي، شافت واحد الام ديالها جلسات واحد العلاقة مثلا، انا ما كان غير j'imagine، جلسات في واحد العلاقة وصبرات عليها وقالتها انا كنحتسب، ربي يحتسب لي. علاش هاد الام هادي ما قداتش تخرج من هاد la relation؟ حيت النسخ اللي كيكونوا عندنا لداخل ما كيسخاوش، بحال داك الرؤساء نتاع الدول، هو ما يبقاش خدام ولكن ما يسمحش لرئيس واحد اخر يجي ياخذ الحكم في عوضو. الا نتينا كجمهور ما حيدتيش وما فوتيتيش عليه، غادي يبقى هو تما جالس، ما كيسخاش، لان اللاوعي ديالنا ما كيبغيش يخرج من واحد المنطقة د الامان. واخا تكون هاد المنطقة ما مخرجاش، هو تسانس بها، عارف le danger اللي فيها، وكيحس براسو، ولا هاد المتابعة غتحس براسها بحال اللي دارت un crime في داك la période اللي عشتها، بحال اللي غتضرب داك الاعوام اللي صبرات وداك الحب اللي عطات، بحال اللي ما قداش تسخى به، بحال اللي ما تيقاش في هاد la nouvelle version اللي غادي تجي. وهذا امر عادي الا ما خديتيش le courage. كي قلت لكم وعاودت لكم، راه الا ما كانش عندكم le courage راه ما يمكن لكمش تكتشفوا الخبايا اللي عندكم لداخل، ما يمكن لكمش تكتشفوا الطاقة اللي عندكم لداخل، ما يمكن لكمش تعطيو la main ل d'autres présidents غادي يجيو يحكموا هاد البلاد ويمكن يجيو ب d'autres idées meilleures que هاد le président اللي كاين هو دابا. الفكرة خاصها توصل لكم. كي قلت لكم، نتوما المعلم، نتوما اللي كتفاليديو، نتوما اللي كتقبلوا، نتوما اللي كتقوموا بالتصويت على الانسان اللي غتثقوا به. donc هذا ايتها المتابعة الجميله، والله يرزقك صحيحه جديدة ان شاء الله يا ربي، امين. دعيو معاها، مريضه، ان شاء الله ربي يشافيها وان شاء الله ربي يخرجها من هذه الازمة هذه بصحة جديده، وليس ذلك على الله بعزيز. كي كنقول لكم راه mais ما كيكونوش les conditions زوينين، راه الذات ديالك كتريفولتا عليك بطريقة او باخرى، وكنا هضرنا انا وياك في هذا الموضوع هذا. بطريقة او باخرى كتقومي بواحد التضحيه، بطريقة او باخرى كتفضلي ناس واحد اخرين في الحياة ديالك على النفس ديالك، بطريقة او باخرى كتاخدي الاستحقاق ديالك. انا ما كنقول لكمش كونوا انانيين، انا ما كنقول لكمش كونوا اناس نرجسيين، انا كنقول لكم كونوا اناس اللي ربي قال في الحق ديالهم عليكم انفسكم. انا كنقول لك استمتعي تنتينا بهذه الرحلة ديالك، ما كنقولكش هملي دارك، ما كنقولكش هملي الزوج ديالك، ما كنقولكش هملي وليدات ديالك، انا كنقول لك دخلي راسك في le cercle، عطي لكل ذي حق حقه. انا كنقول لك ديها في راسك، انا كنقول لك احترمي الحدود ديالك انتينا الاولى باش تخلي الاناس الاخرين، لان حنا محتاجين. راه اي علاقة اللي ما فيهاش زائد زائد كتسمى علاقة toxique وعلاقة سامه. حيت كيف انا كنتهلا في وليداتي، وليداتي خصهم يتهلاو فيا واخا بالكلام الطيب. كيف انا كنتهلا في الزوج ديالي، خصو يتهلا فيا. كيف انا كنتهلا في الناس اللي كنرعاهم واللي كن investir من الفلوس ديالي وكن investir من الصحة ديالي، خاصني نشوف la reconnaissance، لابد نشوفها. الا ما شفتهاش كاين خلل. ولا حنا tellement ما كنعاملوش الذات ديالنا مزيان، كما كنعطيوش un bon modèle للناس اللي عايشين معانا. هذا الشيء ماشي لابد نفيرباليزيوه، هذا الشيء خصهم يشوفوه. كيفاش انتينا اولا كتعاملي مع الذات ديالك؟ واش ملي كتكون مريضه كتنوضي بز منك وتنوضي تخملي وتقادي وديري، واخا هذا الشيء خارج كي كيقولوا داك القوة من الضعف؟ غير كونوا واعيين عباد الله، كونوا مرآة. عاملوا نتوما بعدا الوالا الجسد ديالكم مزيان، عاملوا نتوما الوالا الروح ديالكم مزيان. طرقوا لهاد ثلاثة الجوانب. راه ما كاينش غير ال matériel، راه ما كاينش غير الدار، ما كاينش غير الفطور، ما كاينش غير الدراري، ما كاينش. كاين هاد النفس هادي خصك تجاهد فيها، كاين هاد الروح هادي خصك ترقيها، كاين هاد التدبر، كاين هاد التامل. من قبيلة وانا كنشوف في قطيطه، لابد خاصني نقول علاش ربي حطها لي في هاد الصورة هاد الصباحية هادي، شنو هي الحكمة اللي خاصني نستافد منها؟ ها هي جالسة في الشميشه كتاخذ un peu de vitamine D، ها هي كتستمتع باللحظة ديالها. حتى انا في la pause ديالي غادي نخرج الشميشه وغندير la même chose. راه الا ما كنتيوش كتطبقوا، الا ما كنتيوش كتخدموا على المعتقدات ديالكم، هاد المعتقدات اللي تانستالات، راه même les applications راه à chaque fois كتلقى une mise à jour. حتى نتوما خاصكم ديروا les mises à jour المعتقدات ديالكم، خاصكم تحددوها، خاصكم تعرفوها، خاصكم تعرفوا هذا القانون اللي كيحرككم كي داير، واش نتوما موافقين عليه ولا ما موافقينش. باش نختم السؤال ديالي ونختم هاد les stories هادو، غادي نقول لك ايتها المتابعه، هاد الامر كيوقع عندك هنا، هاد الامر اللاوعي ديالك كيحاول يخليك في واحد المنطقة امنه، كيحاول يقول لك عافاك ما تبدليش les habitudes ديالي، انا ما بغيتكش تخرج من هاد المنطقة اللي انا déjà حاميها لك، لان une fois انا غنخرج من هاد المنطقة غادي ت consommer لي الطاقة، une fois غادي نشوف شي حويجات اللي يمكن ما عمري ما واجهتهم، une fois غادي نشوف شي حويجات اللي ما عمري ما تعاملت بهم. هنا خاص يكون عند الانسان الشجاعة، باش لان بنادم شجاع هو اللي كيتيق بان راسو غادي يخرجو، شنو فين ما حطيت راسي غادي نخرجو، عندي الامانة اللي عطاها لي الله، عندي القوة اللي عطاها لي الله، عندي كل شيء. Autant كانسان عندي les éléments اللي انا غادي نحتاجهم، خاصني غير الشجاعة وخاصني غير القدرة. ايوا سيادنا تهلاو لي في ريوسكم ونتلاقاو في ساعة الخير. ايوا صباحكم مبروك والله يعاونكم.